مرحبا، شلونكم؟ انا الحين موجودة عند مطعم كويتي كوك. اخر مرة طلبت منه بلاليط، كان وايد حلو لذيذ. جاية اكمل باقي الاطباق، فتعالوا معاي نشوف شنو طلبت هالمرة. اللي طافت طلبت فتوش، هالمرة طلبت سلطة ناتشوز. طبعا كل شيء كامل، الكفاش، الكلينكس، ادوات السلطة موجودة. زين، نشوف الطعم. حط الصلصة، شلون fresh مرتب. سلطة ناتشوز، okay. wow. كسر البطاط وايد ناعم وايد، بس زين، بس تقدر انك تاكل. وايد لذيذة، قوية. لا مكملة، وايد حلوة، أنصحكم فيها. هذا حق شخص واحد بس يكفي حق شخصين من كثر ما هو راهي، وايد راهي. رقبة ايش مع رقبة، زين، ومع الحشو ريحة قوية. تعالوا نجرب. هي معاه فلفل، فلفل أحمر مجروش، فلفل أخضر مخلل. يجي معاه 3 صلصات، مرق بامية، مرق بطاط، والدقوس. أنا طلبت بامية. خلينا نجرب عيش رقبة. أنا باكل مع ايدي. زين، شوفوا اللحم شلون يتنتف، شوفوا عجيب اللحم، عجيب. بيت اطلبها وانت واقف او داق تليفون، زين، بنفس الوقت يسوون اللحم مع العيش. شوفوا شلون حار. ما حدش يكلمني، ما حدش يجي جنبي، ولا حد ياكل وياي. لا حد ياكل وياي. لذيذ لذيذ. شخص واحد راه ياكلون منه 2 3. من لحم، شوفوا اللحم، أوه. لحم عربي فريش بتاع اليوم، النهارده، ذبح اليوم. عجيب. مضطرة آكل مع ايدي، ما أقدر. وفي مكسرات وكل شيء، كل شيء كامل. فلفل، البامية، مرق بامية.